على فكرة يا مجد أنا جبت الوصفة اللي سهير هتخليها ما تتقمص خالص. ايه ده بجد؟ انت هتخليها تشرب منها ازاي؟ أنا هقولك بس اصبري لما سهير تيجي. هتجيبي احمد اشرف؟ لا بس سهير مش هتبقى سهير خلي سهير عشان هي لسه جاية والجو حر وأكيد عطشانة. خدي يا سهير. يا أحمد شكرا أوي. انا وخدك جبنا حاجات ولبس وخرجناه. ايه ده انت رحت من غيري؟ انا ده قول لي يا احمد التيشيرت الجامد ده والخواتة بتاعته حلوه دي. يا لهوي التيشيرت اتقطع. يخرب بيتك يا سهير حرام عليكي. وانا لسه جايبه جديد. ده يا مجد الخيط الجامد ده جديد. يخرب بيتك الخيط اللي اتقطع. اتقطع؟ ماليش دعوه على فكره. بص جبت الغلط يا احمد، يلا بسرعه. يا لهوي انت قدرت تشد احمد وانت صغيره كده؟ اه يلا اجري بسرعه اجري بسرعه. دول بيجروا خالص.